السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى إن شاء الله أنني نكون خفيفة على قلوبكم وأنني نجيب لكم ما يفيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عواشركم مبروكه وعيد ان شاء الله مبارك سعيد بالصحة والسلامة واش كتمناو علينا كاملين وعلى الامة الاسلامية يا رب. نتمنى ان شاء الله ان الفرحة ديال العيد تعم جميع المسلمين كبارا وصغارا، اطفالا وشيوخا، ان ربي سبحانه يرحم لنا والدينا واللي عنده والديه يعني باقيين بالحياة الله يعطيهم طول العمر ويرزقكم البر ديالهم يا رب. بروا بوالديكم واستغلوا هاد فرصة هاد العشر هادي، باقي قدامنا يوم عرفه، استغلوها لفعل الخيرات. يوم عرفه هو يوم كبير عند الله عز وجل، وفيه يعني تقبل الدعوات، فيه يعني ساعة يستجاب يعني فيها الدعوات. اذا الانسان يستغلها بالذكر، يعني يوم ذكر ويوم دعاء ويوم استجابة للدعاء من عند الله عز وجل. أسأل الله القبول لنا ولكم. اليوم جيت باش بحكم أنه العيد وما كيكونش عندنا يعني فرصة أننا نديرو les salades بزاف، ما كيكونش عندنا فرصة أننا يعني نرافقوا الشواء بشي حاجة اللي يعني تسهل شوية علينا الهضم وتحيد لنا ديك كما نقولوا ديك التخمة ديال كثرة اللحم والشحوم وهذا، واللي كما نقولوا سهلة مهله، هذا هو اللي كنحتاجو، واللي تقدر يعني نصوبوها ليلة قبل العيد او بيومين كاع قبل العيد ونحطوها ولو باردة، يعني تكون عندنا في الثلاجة، راها مزيانه غادي تعجبكم وكتوجد في دقائق يعني اكسبريس. كما كتشوفوا راه عطيتكم واحد الانطباع على مكونات الوصفة من خلال يعني الصورة، فهي يعني à base ديال les aubergines او الدنجال هو المكون يعني الرئيسي في الوصفة ديالنا. كان داك كان يعني الدنجال كيكون كثير، كنزيدو معاه واحد الحبة او جوج ديال الفلفله، وما دات بينا الا كانت ديك الفلفله الحمراء لان عندها ذوق خاص. كنديرو بطبيعة الحال ثومه مطيشه ومكونات اخرى. وكاين واحد المكون يعني كما نقولوا l'astuce ديال الوصفة اللي كيعطي لها واحد التعليكه وواحد البنه، هانتوما ان شاء الله غتشوفوه معايا. اذا بالنسبة ليا انا هاني نقيت يعني الدنجال، ولكن ما نقيتوش كامل، كنت كنخلي فيه شوية ديال الكحوليه ديك القشرة ديالو، يعني مرة كنخلي شوية. قطعته مربعات. هنا راه يقدر يكون عندي شي 6 دنجالات تقريبا متوسطين، ودرت كنت درت وريتكم جوج فلفلات، ولكن زدت واحد الفلفله حمراء زدتها. بالنسبة للمطيشات درت واحد 3 المطيشات، كانوا عندي مطيشات صغار قول 4، تقدروا ديروا 3 المطيشات moyennes. غادي نحك الثومه، انا ما كنقشرهاش ولكن كنحكها، القشور كيبقاو في يدي، نحكها ونرجع معكم. هانتوما غادي ندير هاد الثومات هادو راهم كبار عندي، هما اللي غادي ندير وغنرجع معكم. شوفوا انا راني درت، حيت كتعجبني الثومه صراحة، درت بحال هكا، درت 5 ديال الثومات. غادي ننصح البنيتات اللي كيتعلموا عادي يطيبوا هذا. شوف حنايا مواتنا شحال هادي كانوا كيعلمونا دوك المقاييس غير عينك ميزانك. تعلموا في الحقيقة كل ما تصاوبوا شي حاجة حاولوا ديروا داك عينكم ميزانكم، غير المهم شتي الحاجة اللي تشكوا فيها ما تكثروش منها بزاف، وانتم غادي تعلموا ديك المقاييس بديك عينك ميزانك. سبحان الله، وكانت كتنزل البركة وهكاك تعلمنا. كنعتقد ان كاين شي حوايج اللي فعلا خصهم مقياس، لان ما يصدقوش الى بحال دوك الكيكات، بعض شي حلويات وهذا. المهم شي حوايج اللي خصهم مقاييس، ولكن غالبا هذا الطياب بحال هكا تعلموا انكم يعني تاخذوا المقدار باليدين ديالكم. سمحوا لي راه انا عندي واحد الحنة، يعني واحد الوصفة كنت درتها ديال صباغه الشعر وبقات لاصقه لي في يدي، يعني ما هي اللي لاصقه لي في يديا. اذا نرجع للوصفه ديالنا، راه ساهل هادشي كيدغ دغيا كنقطعوه. ملي كنقطعوه كنديروا شوية ديال غادي نديرو شوية ديال القزبر ومعدنوس، ولكن قبل هذا الشيء غادي ندير العطريه اللي كنديرو. اذا غادي ندير يعني نص معلقه moyenne هذه ديال سكينجبير، غندير غير راس المعلقة ديال الابزار، اذا هاد الوصفة راها في الحقيقة كتصلح مع العيد، مع المشاوي. نتوما غتشوفوا. طلع النبي. ايوا سمحوا لي راه طاحت واحد القرعة، les accidents de travail، وتهرسات. غنجمعها ونرجع معكم. انا قلت لكم راني الفيديوهات ديالي بتلقائيه. ايوا طاحت لي واحد القرعة وتهرسات، ماشي مشكل الحمد لله. طاحت لهيه جات بوحدها لهيه تلاحت، احنا جمعناها. المهم نرجع معكم للوصفه. heureusement انني انا كنخدم يعني فوق la table وهذيك طاحت في الارض. نرجع معكم للوصفه. القزبور اليابس كندير يعني واحد الكمية بحال نقولوا لا باس بها. هانتوما وغادي ندير تحميره. وبالنسبة ليا كنصحكم انكم تمشيو عند العطار اللي او لا العشاب اللي كتقداو عليه، كيكون عندهم ديك التحميره اللي كيصاوبوا بالفلفله، هما كيصاوبوها. هذيك انا كنفضلها احسن. بالنسبة لهاد الوصفة هذه اللي عنده يعني تحميره مدخنه، يستحسن انها ديرها باش يديروها، لان باش تعطي داك النكهة ديال ان الدنجال مشوي واخا هو ما مشويش. يعني ديروا تحميره اللي تكون مدخنه، paprika fumée. انا عندي هادي بابريكا اللي مصوبها العطار ولكن ماشي fumée. هانتوما غادي نصوب قزبور ومعدنوس ونرجع معكم. هاني رجعت غادي ندير قزبور ومعدنوس. بغيت غير نوضح واحد الحاجة. صبعي سمحوا لي راه صبعي كنت قصتو بحالي مريض شوية، كيجيني صعوبة في التقطاع. نقطع ونرجع معكم. هاني رجعت عندي القزبور ومعدنوس راني قطعته. وباش نصحح هاد القضية ديال les accidents الله يحفظ de travail، راه غير كتفلت لي، ما كنقولوا normalement les incidents de travail، ماشي الله يستر les accidents de travail ça veut dire يعني كاين des dégâts الله يحفظنا، ولكن les incidents هما دوك الحويجات اللي كيوقعوا هكا d'inattention، وقعت شي حاجة وهذا. donc هادو اللي كيوقعوا ce sont des incidents de travail. اذا نرجعوا لهذا المكونات ديالنا. نرجعوا دابا المكونات ديالنا. سمحوا لي دخلت لي واحد l'appel. اذا هانتوما الدنجال كنقطعوه مكعبات، كنخليو له شوية ديال القشرة ديالو، كنديرو تقريبا واحد 5 دنجالات متوسطين. درت انا واحد 3 ديال الفلفلات يستحسن انها تكون حمراء. درنا مطيشه يعني واحد 3 ديال الحبات، يعني ما بيهمش هكا، ولا اللي كانوا صغار شي 4 ديال الحبات ولا. alors درنا الثومه شي 4 ديال الريوس هكذا ولا 5 على حساب شنو نتوما واش كتبغيو الثومه ولا لا بزاف. درنا قزبور ومعدنوس، درنا واحد المعلقة ما عامراش غير راس المعلقة ديال الابزار، درنا واحد المعلقة ما عامراش ولكن زايدة على الابزار ديال سكينجبير. التحميره درنا يعني بالزايد، يستحسن انها تكون paprika fumée. انا درت يعني العادية ولكن مصوبه عند العطار يعني بديك الفلفله الحمراء، وهي كندير واحد المعلقة يعني عامرة مزيان. غادي نديرو الكمون، ولكن الكمون باش ما يحرر لناش يعطينا داك المذاق المرورية ما كنديروه حتى كطيب الوصفة ونبداو كنقليو فيها، عاد كنديرو الكمون. هنا كنديرو واحد المكون، غادي نديرو زويته بطبيعة الحال ومليحه، وغادي نديرو واحد المكون اللي فيه السر ديال داك التعليكه وكيجيبها لذيذة وزوينه، وغادي يعني غتروقكم بزاف يعني يوم العيد. هذا المكون هذا اللي هو كنديرو هاد مطيشه concentrée ولا مطيشه الحك ولا كيفاش كنسميوها، هذه هي اللي غادي تعطينا التعليكه لهاد الوصفة. هنا بالنسبة لينا غنديرو على حسب la quantité، يعني بحال دابا انا راني درت معلقه هي اللي كتعطينا داك التعليكه، كتعطينا الحموضيه. وكتعلك لينا هاد la salade ديالنا ولا هاد الزعلوك. ولا غادي نجيب الزيت البلدية هي اللي بقات لي مليحة ونرجع معكم. اذا بالنسبة ليا راه بحال اللي تقول معلقه ديال tomate concentrée، ندير مليحة. وهنا غادي ندير زويته بلديه. هانتوما هذا راه بقياس كاس العنبه. انا غادي نشوف شحال غادي ندير، حيت انا كندير عيني ميزاني، غادي نقول لكم شحال. هانتوما شحال بقى لي يعني في الكاس. غادي نحرك ونشوف. دابا غادي نحرك باش نعرف المقدار تاع الزيت. نزيد هاد شوية تاع الزيت، راه درت كاس لان عندي la quantité كبيرة شوية. وهنا بالنسبة للماء ما كنديروش الماء بزاف. هانتوما لا يعني قد هكا بحال اللي نقولوا ربع كاس ديال الماء، غير شوية ديال الماء صافي. وغادي نديها طيب. Alors دابا هنايا ملي كنسد الكوكوط كنديرها طيب، ما كنديرلهاش العافية قليله، ولكن كندير العافية يعني moyenne عادية ديال الطياب نيشان. ملي كتبدا تصفر الكوكوط كتصفر غير واحد شوية، وكان ماشي بزاف. انا حيت كندير عيني ميزاني غادي نحاول ما امكن نشوف شحال ديال الوقت. راه كتصفر واحد شوية وكنحل عليها، حيت دغيا كيطيب. ملي كنحل عليها كنبدا كنقلي فيها واحد شوية، نقليها ونولي ندير الكمون، نزيد نقلي شوية ونطفي. نتلاقاو ان شاء الله. ودابا هنايا هانتوما من بعد ما يعني خليت عليه ما بين 10 حتى لربع ساعة كيكون وجد، ها هو كيبان قدامكم. دابا غادي ندير الكمون. هانتوما دابا غادي نزيد الكمون. يعني في الاخير اللي كنزيدو واحد المعلقة ديال الكمون. هانتوما وغادي نحرك. دابا على حساب شوفوا نتوما واش تبغيوه يعني مدعوق ولا تخليو داك الطروفه باينين هكا. انا كنفضل ان يكونوا يعني باينين. هانتوما راه كيبان قدامكم كيفاش انه يعني شوف كيفاش تعلك ديك l'astuce، يعني بديك المعلقة ديال المطيشه concentrée. شوفوا كيفاش داير، راه غزال تبارك الله. صافي ملي تبقاو ديروا بحال هكا عرفوا راه وجد، كتلقاوه بحال يتعلك حتى تحسوا به بلا تعلك. وانا راني ما كنمعكوش باش يبقاو داك الطروفه شوية باينين، ماشي طروفه كبار راهم طابو، ولكن هانتوما كيبان لي دابا راه وجد، كنحس به بدا كيتلصق يعني بدا كيتعلك. هانتوما شوفوا هانتوما. ايوا هنا على حساب كيفاش تبغيوه، بغيتو تزيدو تعلكوه اكثر تزيدو، بغيتو هكا صافي بركة صافي. وراه كيجي زوين وكيعطي واحد الحموضة، كيجي رائع. ايوا ها حنا سالينا الوصفة ديالنا. دابا ان شاء الله غادي نذوقوها، جات رائعة مع جليسه ان شاء الله في العيد. نتمنى ان شاء الله لكم كل فرحه يا رب وجميع المسلمين. ها هي مع خبيز ديال الشعير. ها نتوما بسم الله، ها نتوما شوفوا كي كتجي معلكه. ها نتوما كتجي معلكه، يا سلام، مع زويتينات مشرملين، تكون مزيانه. بسم الله. الله يدخل علينا ان شاء الله هاد العيد بالصحة والسلامة وباش كتمناو يا رب. بغيت ندوق معكم. هانتوما حتى الطيور شموا الريحة وعجبتهم. بسم الله. شوفوا كيفاش معلك. يا سلام، مخير، كيجي معلك، كيجي حامض، ولا كليتوه بارد كيجي زوين، كيبقى في الثلاجة. يعني تديروه ماشي غير بنهار قبل، بنهار يعني بيومين يعني، وديروه في الثلاجة. هو علكوه مزيان، اللي بغاة يعني ما يبانوش الطروفه، على حساب داك التحراك، يعني تحركوه بحال اللي مزيان وبحال اللي دهصوه كما نقولوا ولا تدعقوه. بغيتو تخليوه بحالي هكا راه كيجي مخير، وعلكوه، لان هذيك l'astuce ديك المعلقة اللي كنديروا ليه ديال عجبني، سمحوا لي المعلقة اللي كنديروا ليه ديال tomate concentrée كتعلكو مع زويتينات مشرملين. كنظن انني جبت لكم ما يفيد بالنسبة ان شاء الله للعيد، وباش ما تضربوش تماره كيوجد يعني ما بين 10 دقائق حتى ربع ساعة. يعني كتقطعوا هذا ملي كديروه في الكوكوط، كتخلي الكوكوط صفر، النار عادية ما كتنقص لها ما والو، ولكن كتحضيها ما بين 10 دقائق حتى ربع ساعة، ولكن تحضيها تقدر تهزها مرة تحركها غير هكا شي نوبه ولا باش تحس بها صافي. و après كدير الكمون وكتبقى تعلك فيه وكتدي وتجيب حتى كيتعلك، وكتذوقوا على حساب واش خصكم تزيدوا الملح ولا لا، وراه كيجي رائع على حسابي. كنتمنى لكم عيد مبارك سعيد، نتمنى ان شاء الله انني نكون خفيفة على قلوبكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.